بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أصدقائي المتابعين، كيف حالكم؟ أتمنى من الله أن تكونوا بخير جميعا. اليوم معانا سيارة تعاني من صعوبة التشغيل في الصباح. غير ذلك أحيانا يظهر صوت غير طبيعي للمحرك عند بدء التشغيل، مع ظهور دخان أسود عند التشغيل إذا كانت السيارة حامية، ودخان أبيض في الصباح الباكر إذا كانت السيارة باردة، وصعوبة جدا في التشغيل في الصباح. طبعا يا حبايبي، هذا الأمر اجتمع معه أيضا فصل في دعسة الديزل، بحيث أن دعسة الديزل ما تجاوب، بالإضافة إلى فصل في ساعة الحرارة تظهر أحيانا وتختفي أحيانا. إن شاء الله إنها مشكلة بسيطة. طبعا احنا شخصنا العطل، لكن أنا ما صلحت العطل لحتى أفرجيكم. نبلش بسم الله. بعد شبك الجهاز يا حبايبي نفتح السويتش، ندخل على نظام الفحص. طبعا أنا حاب أفرجيكم بس كيف يصير الضوجان لما بداية التشغيل. نسمع. طبعا الضوجان غير طبيعي يا حبايبي. لاحظ أن السيارة شبه داعسة، يعني هذا ضوجانها غير طبيعي، بالإضافة إلى خروج بعض الدخان. الآن بعد ما نقوم بشبك جهاز الفحص إخواني، ظهر عندنا عطل في المحرك. طبعا حبايبي، زي ما حكيت لكم، الضوجان مش طبيعي، أو لفات المحرك مش طبيعية، يعني تطلع وتنزل. وغير ذلك ننظر قد ما دعسنا للسيارة مثلا أكثر من 3000 ما تدعس، بالإضافة إنه السيارة وإنت ماشي أكثر من 60 أو سرعة 60 65 ما ترضى تمشي. طبعا العطل اللي احنا شايفينه ب 118 بيحكي لي إنه عندي مشكلة بحساس الحرارة. العطل اكتف معناتها إيش؟ إنه العطل لا زال موجود. فأنا دائما مثل ما احنا متعودين بدي أحاول أعمل مسح للعطل، ونشوف هل العطل راح يختفي. نلاحظ انه لمبة الاعطال اختفت والضوجان رجع طبيعي. طيب نجرب ندعس للسيارة مرة. الان السيارة رجعت طبيعية لوضعها الطبيعي، لكن نرجع نعمل مرة ثانية مسح للاخطاء، نتأكد هل العطل استمر ام ما زال موجود. طيب الان لمبة الاعطال يا حبايبي اختفت، ويعطيني هون انه العطل ايش؟ مختفي، انه ما في عطل. طب انا عشان اتاكد 100% هل انه شغله برمجيه يعني او عرضيه، ولا انه نروح على اللايف داتا. اللايف داتا هي دائما الفيصل، يعني هي دائما اللي تحكم لك اذا كان في عطل او لا. نحاول الان الدخول على اللايف داتا. شرحناها احنا المره الماضيه، ما في داعي انه نعيدهن مره ثانيه، بس انا احاول ارتبهن بالترتيب عشان نقدر نوصل لللايف داتا اللي احنا بدنا اياه. طبعا تأكد واحنا ماشيين، تأكد من ضغط الديزل. حكينا انه لازم اقل شيء سيارات الديزل سواء كانت بكمات هايلوكس او متسوبيشي او ديماكس او حتى البينجو، شو ما كان لازم اقل شيء 25. الوضع الطبيعي هون 30 لضغط الديزل، الفيول برشر يا حبايبي، اقل شيء. طيب نمشي كمان نتأكد، نشوف قديش درجة حرارة المركبة. نتأكد البطارية كمان، البطارية وضعها كويس. نتأكد من البريك لامب انها اوف. البريك لامب اذا كان البريك لامب اللي هي يا حبايبي لمبة البريك. لاحظ هون هي المشكلة. شوف يقول لي انجن كولد تمبريتشر -30 درجة حرارة المحرك -30، وهذا اشي غير معقول يعني. فمعناته هذا الحكي ايش؟
انه احتمال انه حساس الحرارة عندي يكون فيه مشكلة. تأكدنا نشوف كمان حرارة الوقود، fuel temperature condition واضح كويس. طيب يا حبايبي، خلينا نشوف حساس الحرارة ونرجع لكم. طبعا احنا للأمانة غيرنا حساس، آسف على التأخير. احنا غيرنا الحساس يا حبايبي، لكن حابة افرجيكم شغلة. هاي شايفينها؟ هاي اللي صورتها، هاي عبارة يا حبايبي عن السكشن كنترول فالف. راح احكي عنه ان شاء الله بدرس قادم. نلاحظ الان هل ستظهر حرارة المحرك ام لا. شايفين اجت الحرارة الطبيعية، لكن نلاحظ انه الساعة ما زالت لا تعمل. طيب احنا بهاي الحالة شو بدنا نساوي؟ بهاي الحالة هنطفي المركبة، راح نعمل ريست للسيارة. كيف؟ زي ما حكينا المرة الماضية، سبيشال فانكشن، ومن سبيشال فانكشن على انيشاليزيشن او التحضير. حتى الان نعيد برمجة الطرمبة. في واحد اسمه مثلا يمكن يحكي لي شو دخل طرمبة الديزل بالبرمجة. القياسات اللي تكون داخل الكمبيوتر، الارقام او الحسابات اللي تكون داخل الكمبيوتر، هي مربوطة دائما بحرارة الجو وحرارة الفيول نفسه او حرارة الديزل نفسه. فالان انا راح اعيد البرمجة من جديد. هاي شو راح اصفرها من جديد بعد ما ركبنا الحساس. راح نلاحظ دائما انه في تغيير بالصوت بتشغيل المحرك. نلاحظ هي ظهرت معنا العدادة، ظهرت معنا عداد الحرارة. الان راح نشغل بسم الله. لاحظ انه تشغيلتها تأخرت شوية، لانه الان الطرمبة صفر، يعني ما فيها اي ليرنينج، يعني ما تعلمت اي اشي. طيب لاحظ الان بدنا نروح على التست نسوي لها برمجة. الان البرمجة هاي تنعم صوت المحرك يا حبايبي، اللي يشتكي من خشونة بصوت المحرك. نلاحظ الآن مجرد ما أعطيناها أمر، الآن ما بعرف إذا الصوت واضح عندكم، صوت المحرك يختلف كليا، مزعج. الآن قاعد يقوم بالبرمجة. طبعا قد ما طولت قد ما كان افضل، واعطانا على الجهاز هون انه كومبليتد. طيب هذا من ناحية عملية. من ناحية نظرية يا حبايبي، اللي بيسأل شو علاقة تأخير التشغيل بحساس الحرارة. حساس الحرارة يا اخواني هو اللي يعطي المحرك معلومة عن حرارة الجو او حرارة السائل اللي داخل سائل التبريد. فالآن الصبحيات تكون حرارة سائل التبريد باردة، يعني المحرك بارد، فالكمبيوتر ما هو قادر يتواصل مع حساس الحرارة، فما يعرف شو حرارة المحرك، فما يشغل الدفايات السخانات تاعت المحرك، ما يشغلها. لذلك نواجه صعوبة الصبحيات بتشغيل المحرك، لأنه السخانات أصلا ما إجاها أمر إنها تشتغل. طبعا يا حبايبي هذا شرح موجز لهذا الكود للعطل هذا، واتمنى من الله انه يضاف لك لو معلومة بسيطة. هذا العطل دائما يصاحب معه اللهم صل على سيدنا محمد تأخير تشغيل، زائد دخان ابيض، دخان ما له ريحة، دخان ابيض، بس في دخان ابيض يكون معه ريحة زيت محروق، هذاك معناه ثاني. هذا دخان ابيض، وخاصة في ساعات الصباح الباكر، واحيانا دخان ابيض مستمر، زائد صعوبة بالتشغيل حكينا، واحيانا تنطفئ معك ساعة الحرارة، لكن في بعض المركبات يكون في حساسين للحرارة، فما مو شرط انه تنطفي معك حساس الحرارة. شكرا لكم حبايبي.